السلام عليكم، كي دايرين؟ كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. نظرا للاقبال الكبير اللي عرفته المطله ازور، واللي كتعتبر من اكثر المطلات مبيعا عند la marque سيمونس، لانها كتميز باحسن rapport qualité prix، فراه عاودنا جبنا stock جديد وبثمن قل من la promo الاولى. والمطله ازور فيها جوج الانواع. النوع الاول ازور ferme، اللي كتميز ب un confort ferme وارتفاع 26 سنتيم وضمانه ديال 7 سنوات. وهذا النوع كيناسب الناس اللي كيعانيو من الوزن الزائد او الاشخاص اللي كيعانيو من الم في الظهر والمفاصل، لانها كتوفر دعم جيد خاصة لمنطقه اسفل الظهر. اما النوع الثاني فهو ازور mi-ferme، اللي فيها un confort mi-ferme، مقاسها مرطبه وارتفاع ديال 30 سنتيم وضمانه 8 سنوات. وهذا النوع كيناسب الناس اللي كيقلبوا على un équilibre entre le soutien et la douceur، فهي ملائمه اكثر للناس اللي كينعسوا على الجنب ديالهم، لانها كتساعد على توزيع وزن الجسم بشكل متساوي. والمطله ازور مصنوعة من جوج انواع ديال la mousse polyuréthane عالية الكثافة، ومغلفه بتوب stretch certifié Oeko-Tex، واللي كيتعتبر معيار دولي حقيقي في مجال صناعة النسيج. يعني التوب باش مغلفه به المطله فراه خاضع ل des traitements كتخليه مضاد للحساسيه والقراديات، وتم اختباره في des laboratoires de textile spécialisés باش تم التاكد من الجودة ديالو، انه ما كيحتويش على مواد سامة مسرطنه او معادن ثقيلة اللي كتكون مضرة بالجسم وبالبيئه. وفيها حتى une surmatelas كتقدر تحيدها وتصبنها باش كتحمي المطله من les saletés و les taches. وبالنسبة للعرض الحالي فراه دايرين تخفيض ديال ناقص 20% في les articles بزوج، في ازور ferme و ازور mi-ferme. واي واحد ناوي يشري ماطله من الاحسن ياخذ ماطله de bonne qualité وعارفها مناش مصنوعة واللي كتناسب احتياجاته باش ينعس مرتاح وما يحتاجش يبدل الماطله كل مرة. وراه كنبيعو بالجملة وبالتقسيط، و la quantité راها كاينه وموجودة الحمد لله، وفيها جوج الالوان، الابيض والكحل، وجميع المقاسات فراها متوفرة، والتوصيل كنديروه لجميع المدن. للمزيد من المعلومات ما عليك غير تواصل معنا في الرقم اللي كاين لتحت، ومرحبا بالجميع.